في هذا الفيديو هذا غادي نخدمو الصيغه رقم 3 الثرموديناميك اس ام سي اس 4. بالنسبه ليكزارسيس رقم 1 دونك غادي نقرا عليك جبد لا سيغي ديالك باش بلا ما نضيعو الوقت. قال لك لو فوليوم دون سوليوشن ا كو le chlorure de sodium NaCl dans un kilogramme d'eau عنده واحد la molalité M2 a été mesurée à 25 degrés Celsius et sous la pression ديال 1 bar fournissant l'équation empirique. Donc عندي واحد الفوليوم ديال واحد solution، عندي واحد solution de chlorure de sodium NaCl مزيان. dans un واحد هاد NaCl غادي نديرو في واحد كيلوغرام ديال الماء، 1 كيلوغرام dans un كيلوغرام دو، وعندو لا مولاليتي ديالو M2 مزيان ايتي ميزوري. غادي نقيسوه في واحد درجة الحرارة اللي هي تي كتساوي 25 دوغري سيلسيوس. مزيان. وعطاوني لا بريسيون ديالو بي كتساوي 1 بار، لا بريسيون ديالو كتساوي واحد بار. مزيان. هاد لي دوني كاملين عطاوني واحد ليكواسيون اللي هي هادي في توتال. دونك راه قرينا لي غروندور مولير بارسيل، ما خصكش تبقى تغلط فيهم. في توتال عطاوها ليا هي 101.38 زائد 16.62 M2 زائد 1.77 زائد 1.77 M2 على بويسونس 3 على 2. دونك M2 أس 3 على 2 صافي. حتى هنا M2 أس 3 على 2 زائد 0.12، هذا ديما كيتحط M2 أس 2 صافي. حد هنا واضح. دونك هذه هي ليكواسيون اللي عطاوني، هي هذه في كتساوي 101 او لا 1001 عفوا فاصلة 38 زائد 16.62 ام 2. هادشي راه عندك في السيريه ديالك. مزيان. لي دوني اللي تعطاو قال لي كو لو فوليوم اي انسي كالكولي en millilitres pour une molalité exprimée en mol kilogramme moins 1. La masse molaire de l'eau sera précise M1. عندك M لا ماس مولير ديال الماء اللي هي 1 M1 ديال اش دوزو راه معطيه 18.015 في 10 أس ناقص 3 كيلوغرام مول با مول. مزيان. لانديس 1 روبير لو اي لانديس 2 روبير كلورور دو صوديوم. دونك عطاوك لانديس 1 هو الماء H2O et l'indice 2 سميناه هو NaCl كلورور دو صوديوم. مزيان. غادي نجاوبو على السؤال الاول. شنو قال لك؟ اكسبريمي لو فوليوم مولير بارسيل NaCl شنو عطيناه؟ 2 NaCl نوتي فيدو اون فونكسيون ديال M2. دونك بغاو في السؤال واحد بغاو لو غروندور مولير بارسيل ديال NaCl لان عندي هنا 2. دونك في دو بار اون فونكسيون ديال M2. مزيان. دونك حد هنا واضح. كنمشي النيشان لفي توتال اللي معطيه ليا هنا، وكنعرفوا حنا لا غولاسيون ديال غروندور مولير بارسيل. لا غولاسيون ديال غروندور مولير بارسيل اون جينيرال كنعرفوا حنا في بار كتساوي دلتا في على دلتا ان اي
صافي على دلتا ان اي. وكنعرفوا جي اي بار اون جينيرال، دونك جي اي كنعوضو في قلتها لك، راه هي دلتا جي على دلتا ان اي بي و تي. بي و تي سون دي كونستانت، دونك حد هنا واضح. دونك هما شنو باغيين؟ باش تفهم شنو تندير هنا. شنو باغيين؟ بغاو في دو باغ. لحسن الحظ عطاوك في توتال اون فونكسيون ديال ام 2. تصور انت يكون عطاوك في اون فونكسيون ديال ان 1. تصور انت، ندير واحد التصور. نفترض باش تفهم مزيان، نفترض عطاوك في كتساوي مثلا 100، كتساوي مثلا 1000 واحد مثلا زائد 5 ام 1 زائد مثلا 16 ام 1 أس 2. عطاوك في توتال اون فونكسيون ديال ام 1، اون فونكسيون ديال ام 1، وبغاو في دو باغ. بغاو في دو باغ. ما تقدرش تجبد دابا في دو، ما تقدرش دير في دو باغ كتساوي دلتا ديال في الشقيق ديال في على دلتا ام 1 ام 2 عفوا. ما تقدرش، حيت عندك هنا في دو باغ غدير ام 2 ولكن ما تخرجكش، لان في توتال عندك اون فونكسيون ديال ام 1. دونك شنو خصك دير هنا؟ الا تحط لك هذا السؤال هذا راه مزيان، الا تحط لك هذا السؤال تصور دابا يكون تحطت لك في توتال اون فونكسيون ديال ام 1 ماشي ام 2 وبغاو في 2. نورمالمون شنو خصك دير؟ في 2 هي دلتا في على ام 2 ياك، حيت عندك في 2 راه خصك دير ام 2، في 1 غدير ام 1. ولكن انت ما عندكش في توتال اون فونكسيون ديال ام 2، دونك هاد القاعده ما صالحاش. دونك شنو خصك دير؟ غادي خصك تحسب في ان باغ، حيت هذا يمكن لك تحسبوا اللي هي دلتا في على دلتا ام 1، حيت لا عندك في اون فونكسيون ديال ام 1. ملي نلقاو مثلا هذا كيساوي جوج، لقينا كيساوي 2.1، عاد يمكن ليا نستنتج في دو باغ. باش غنستنتجو؟ بالتيوريم دولير. كنعرفوا في توتال هي ام 1 في ان باغ زائد ام 2 في دو باغ. ديك الساعه يمكن لك تخرج ليا في دو باغ من هنا، لان غتكون عندك غتكون عندك لا ماس وعندك في ان باغ حسبتي وعندك في توتال راه هو. دونك ديك الساعه يمكن لك تخرجوا. فهمتي شنو بغيت نقصد هنايا؟ مزيان. هنا القضيه سهله نيشان. تنعرفوا حنايا في 2 باغ راه هي هنا. شرحت لك القاعده هنا. الا كانت عندك في توتال اون فونكسيون ديال ان كنديرو ان، الا كانت اون فونكسيون ديال ام كنديرو ام. فهمتي مزيان؟ دونك في دو باغ ما هو الا دلتا في على دلتا ام 2 توجور بي تي و بي كونستانت و ام 1 كونستانت. صافي، حيت عندي اون فونكسيون ديال ام 2، دونك ام 1 غتكون كونستانت. دابا شنو هنا؟ غادي نديرو الاشتقاق عادي، غدير الاشتقاق عادي. دونك في دو باغ راه هو الاشتقاق. اشتق ليا هادي الاشتقاق. نقول لك الطريقه ديال الاشتقاق. مثلا عندك واحد اف دو اكس كتساوي واحد زائد مثلا جوج اكس زائد جوج اكس أس 3 على جوج زائد جوج اكس أس 2. بغيتك تشتق هادي، بغيتك دير ليا بريم لهادي. اف بريم دو اكس ديال هادي الاشتقاق ديال كونستانت زيرو، الاشتقاق ديال ا اكس جوج اكس هي جوج زائد الاشتقاق ديال هادي هي جوج فوا 3 على جوج فوا اكس أس 3 على جوج ناقص واحد. راك هاد الشيء راك الاشتقاق عرفتي كيفاش كنشقو. سينو غندير لك اون بتي رابيد. الا كانت الاشتقاق ديال ا راه زيرو، ديال كونستانت راه زيرو. الاشتقاق اون جينيرال ديال ا اكس راه هي ا، هادشي عرفتك غتكون عارفو. الاشتقاق مثلا ديال اف ديال اكس اس ان، اكس اس ان ما كيهمنيش هاد ان جوج ولا 3 على جوج ولا واحد، راه هي ان اكس اس ان ناقص واحد اس ان ناقص واحد. صافي. مثلا الا قلت لك الاشتقاق ديال اكس اس 2 راه هي جوج اكس، شنو تندير هنا؟ راه تندير جوج، تنهبط جوج اكس أس جوج ناقص واحد. صافي. الا قلت لك الاشتقاق ديال اكس أس 3 راه هي الاشتقاق ديال هذا هي 3 اكس أس 2. صافي، متفق معايا؟ دونك هنا حد هنا واضح.
دونك غادي نديرو الاشتقاق ديال فيال دلتا ام ان. الاشتقاق ديال 1100 كونستونت. الاشتقاق ديال ا اكس راه هادي بحال ا اكس، عندك 16.62 ام 2 غتبقى لك هي 16.62 زائد عندك هنايا 3 على 2 عندك 1.77 ام 2 أس 3 على 2. دونك شنو غادي نديرو؟ راه غادي نديرو هي 3 على 2 فوا 1.77 ام 2 أس 3 على 2 ناقص 1. طبقت القاعدة اللي وريتك صافي مزيان. زائد عندك 0.12 ام 2 أس 2 راه هي زائد 2 فوا 0.12 ام 2 أس 2 ناقص 1. قاعدة درت حتى حاجة قاعدة. دونك في دو با غتعطيك هي 16.62 زائد 3 على 2 فوا 1.77 غيعطيك هي 2.655 2.655 ام 2. 3 على 2 ناقص 1 راه هي 1 على 2 أس 1 على 2 زائد إلا درتي 2 في 0.12 غيعطيك 2.24 2.24 ام 2 2 ناقص 1 هي 1 دونك ام أس 1. دونك هكا غادي نكونو لقينا في 2 اون فونكسيون ديال ام 2 في 2 اون فونكسيون ديال ام 2. دونك حد هنا واضح مزيان. دونك بالنسبة لكيسيون 2 كيسيون 2 ساهل ما فيه والو غير تعويض. قالك دوني سا فالور دونك حنا حسبنا في دو با قال لك في السؤال الثاني دوني يعطيني لا فالور ديال في دو با الا كانت ام 2 كتساوي 1 مول باغ كيلوغرام و الا كانت ام 2 كتساوي 0.10 0.1 مول باغ كيلوغرام. اي قال لك كتعطيني لا فالور ديالو بطبيعة الحال الا كان عندي سوليسيون انفينيمون ديليو. شنو كنعني بالسوليسيون انفينيمون ديليو؟ يعني غادي نبقى نزيد. عندي هنايا ان اسي ال قلنا واحد عطيناه هي اش دوزو هي واحد، هذه هي رمزناها بواحد اللي هي ام ان، وهذا قلنا هي دو رمزنا ليها بدو اللي هي ام دو. دونك تصور انت عندك هنا ان اسي ال ياك ان اسي ال غنبقى الملحه غنبقى نخوي عليها الماء غنبقى شنو هي انفينيمون ديلوي. دونك غنبقى نخوي الماء حتى هاد لا مولاليتي اللي عندي اولا لي كميات النومبر دو مول اللي غيكون عندي هنا اولا لا مولاليتي اللي غتكون عندي هنا غتمشي للزيرو ما غتبقاش. غتكون عندك ام 2 هنا طون فيغ زيرو لان السوليسيون انفينيمون ديلوي ما غيبقى عندك والو هنا. غنبقى نخوي الماء تيولي عندك هنا غير الماء. دونك غتبقى عندك لا مولاريتي غير ديال الماء. اما ديال ام 2 غتكون طون فيغ زيرو لان عندك سوليسيون انفينيمون ديلوي. دونك هذه هي سوليسيون انفينيمون ديلوي. دونك بور ام 2 كتساوي 1 مول كيلوغرام موان 1. دونك في دو بار شحال غيساوي؟ فين ما لقيتي ام 2 هذه هي ام 2 ديالك غتعوضها بواحد. عوض هنا بواحد وعوض هنا بواحد شنو غيبقى لك؟ غيبقى لك هذا زائد هذا زائد هذا. دونك غادي يعطيك في دو بار هي 19 يعطيك هي 19.51 مول مليلتر باغ مول. صافي غتحسب عاود الكالكول فين ما لقيتي ام 2 عوضها بواحد. بور ام 2 كتساوي 0.1 مول 0.1 مول باغ كيلوغرام اولا كيلوغرام موان 1. دونك فين ما نلقى ام 2 غنعوضها ب 0.1. دونك غتمشي لهنا فين ما لقيتي هنا تعوض ب 0.1 وهنا غتعوض ب 0.1 غتلقى بلي في دو بار غتلقاه كيساوي 17.48 مليلتر باغ مول. دونك حد هنا واضح مزيان. بور
الا كان عندي سوليسيون انفينيمون ديلي، حيت عندك ثلاثه د الحالات. قال لك الا كانت ام دو كتساوي 1، الا كانت ام دو كتساوي 0.10 اي، الا كان عندي سوليسيون انفينيمون ديلي. دونك سوليسيون انفينيمون ديلي، الا كان عندك سوليسيون انفينيمون ديلي يكافي ان ام دو غتكون طون زيرو. راه شرحت لك كيفاش هنا. دونك غتكون ام دو طون فيغ زيرو. دونك الا كانت ام دو طون فيغ زيرو غتعوض هنا بزيرو، غتعوض هنا بزيرو، غتعوض هنا بزيرو، غتعوض هنا بزيرو، هادي غتمشي هادي غتمشي، غتبقى لك في دو بار كتساوي 16.62. دونك في دو بار غتعطيك هي 16.62. 16.62. هنا فهمتي شنو درت هنايا؟ دونك مزيان. مزيان لقينا في دو بار كتساوي 16.62. دونك الا كان عندك لوغسكو اولا كون ام 2 هي هادي، عندي سوليسيون انفينيمون دو لي طون فيغ زيرو. الا كان عندك ام 2 كتمشي للزيرو، راه عندك هاد في دو بار كيمشي الفي دو بار في لانفيني، في دو بار في لانفيني. دونك هاد في دو بار في لانفيني راه هو ديال ان ا سي ال. صافي متفق معايا؟ حد هنا واضح. كيمشي الفي دو بار في لانفيني اللي هي كتساوي القيمه اللي خرجت لينا في في دو بار هي هادي 16.62 زائد 2.655 ام 2 اس 1 على 2 زائد 16. هي اللي خرجت لينا هنا ام 2 في دو بار، في دو بار هي هادي زائد قلنا 2 عندنا 16.62 زائد 2.655 زائد هاد لي كالكول عافاك بقى تعاودهم لا نكون غلط، زائد 2.24 ام 2 زائد 2.24 ام 2. هادي هي اللي كتبت، غير هادي عاودتها هي هادي. مزيان. دونك حد هنا واضح. جاو للسؤال رقم 3 قال لي كومباري سي فالور. سؤال 3 غادي نكتب السؤال 3. دونك في لا كيسيون 3 قال لي كومباري سي فالور او فوليوم مولير دو ان HCl solide كي دو في 2 ايطوال، اولا تنديرو ايطوال اما في راه في الدرس اللي في الشابيتر اللي صيفط لك كندير يا اما في 2 0 اولا في 2 ايطوال. الا دار ايطوال دير ايطوال، دار زيرو دير زيرو. عطاوني كتساوي 30 مول 30 مليلتر باغ مول. دونك انا شنو لقيت بلي في 2 بار شحال لقيناه كيساوي في الحاله. دونك عندك تنعرفوا حنا في 2 بار في لانفيني، يعني في 2 بار لانفيني قلنا كيساوي هي 16.62 زائد 2.655 ام 2 اس 1 على 2 زائد 2.24 ام 2. بما ان عندي سوليسيون انفينيمون ديليي، دونك شنو قلنا؟